السلام عليكم. سكاسة مزيغة سكاسي غوداني إمازيغني نغلان نغ المغرب ولا برا المغرب رسمتيني غا سكاسة مباركات فلاتني شكشم ربيس لهنا تصاح تسلام تقول ما تمنام غا الصرا ديتو الجوجة دغيات الحلوة نضيناي يعني السنة الأمازيغية كي تحتاج كي غير تسمو استقرايا التاريخ ديالنا تسنات تخميرين تيزكوارين الحلوة ديال تخمير التومليل الفاني اللي داري الكاس الحليب الكاس سانيتا الكاس الزيت داري غير سنات المعالق مقورنين الكاكاو مور كاين الحلوه تحت الماست اللي داري غير سنات المعالق المايزينا اللي داري غير دون يعني ون على حسب ان يفكر القوامد ان تحتاج مع تعطرا صراحه غير نزري الجوجات كي حاجتي زوين وسير كي ناخذ كيس رزاختي اللي داري لنا يطلق كنطرزها السموست زيد اختنا داد الفاني داد اليوم لازم نزيد الكاس من الزيت زيدا غير 100 سنت كيوم غير 100 سنت نخلطها غير كتهم كاتين سطراب يعني هادي غلي تيلايت سانيتات اللي كنتي سنت تخمرت الفاني عاد غير كيف من بعد ما خلطت غلات السكر الفاني اللي ريان بشات يعني باش كنسني جاولين يتزايد الحجم نسن غير درت نزيدها الكاس الزيت داري اللان خلطتي ميكاتين الماء بيصوب تبلايد الزيت سنين الحمر تزيد شويه السرعه من بعد تزيد الكاس الحليب نقص شويه السرعه خلطتي غلايت السكر الزيت الحليب يعني تزيد الحجم نسمعك غير كده درتي غير طربوفوس بس يسكملها زيد ما باقيين داري لي شربنا يعني المايزينا شنت المعلقه اللي داري شربنا المايزينا غير نكملها غير سوفوسينو درت السكر اول داري لنا يعني تلقى ماغي ميكسيميك يعني ماشي صيام الدور باش تزرع العجينه مسيكه تزيد غير ميكسيميك هذا سيخ تاستي تاع 39 واخا كيسيف ديال الدواء انما غير باش هذه يوري فيا صيام الدور يتجمع لا ما تلقى ماغي ميكسيميك كنخلطها
نخلطها مزيان. الطورطه درا ديجا اول بديت تخلط الكاكاو كداري لا بديت تخلط الكاكاو. الكاكاو يعني هادشي تسيغ العجين يعني زودو كنور يعني ديما نكون على بال حيت يقدر تاخدي السكر راني فتي خطوصون يعني يخص ولا تشمو عاد هاد القمه غور مي غير خصها. طغنا نتي الحبوب تاع الكاكاو سنتي كيس المعلقه اختي دي شابنر نحنوها عاد تخلطها مزيان وقبيل تشربنا عاد تراسي تصور نعدو. تقريبا كاين الزيت غيمي كتنون كيخصن التخمير الا داري لنا الحلواني حتى نتا تكون زايده عاد تخلطها مزيان يعني حتى تخميرين ولا تكون يا ديريكت يعني انما تنزور سيخت تستيت. صافي غتخلطها القوامات مزيان يعني سطرات عاد لا غنشكل مزيان الخيار الاخر استفاخت ديتهم في الطاوه نار تسنو. بعد ما كمل الحلوى العجين وصير تسكيطايا الطاوه يعني كيغاس ورق طريقه دايسنوي دهنا ختسيمي كنت موديت يا يصل الاطارات داري اللان دهنا حتى تسيمي كنت موديت على جنب باش ديري صوره لصق الحلوى غير كاسيمي كنت موديت خطوصون غير داسيغ العجين الحلوى يعني هاتي واش كذا ولا ثقيل ولا صايب بزاف يعني وجهي حتى خفيف شويه غير تستفخ كلشي في الطبق ولا تشكشمه صفران. نحاول تحريغ العجين هادنس عاد تسوستو يعني تكون لك من العجين الصغير عاد تسوستو المول كيرا شكل سايه مربع يعني نفتي غير غادي ديال الشكل نحاول نلم في العجين كاين وريها باراتني يعني الحجم سوري الطبيعيش كينقر يعني انا فتي غير دوكا يسعن شويه يعني السوسيه الحجم زويدايس ممكن نخدم تيغي القياس بس تجي من المديه القياس نحاول ما امكن ندعم راح الجناب كاملين تيجي نفس المستوى يعني ماشي تسيات اسكيستيدني تسيات تيستيد من بعد ما كملا الحلوى في الشكلات يعني كتيتي تنادم يعني كتاخذ كلشي لا جنابنس يعني توش كتستوى ونعبر المول
باش تشكش ما غيكيو فران يعني نكيش على غاس سميح السافياد يعني شي على غاس العافيتي دروسن هكا ستجي غتنوع على خاطر عاد وري عاد يوري غد شارك غادي تزينت ما من كرا ديال السكراميك هكا دابا نزريس من بعد ما تنوى الحلوانه يعني نشوج هاد لاكريم تاع سراس نصايب تاع سراس نزو كيستعملها غير لاكريم السائله يعني نهولها نص كيلو ديال الثمن المفلون الكراميل يعني غادي الكراميل بالنسبه للكريمه يعني هاد جات الكميه باش تخلطها تيكاس المنوي شي تقريبا غير ديال الكميه يعني كداس الزوقه نسلق ما خصهاش يعني مزيان الا داني غير الكراميل صلصه الكراميل اللي غلقناها بالكثير بدات تزيدها فوق عاد تسيد طلق معاك هي غير ميكاتين ردو غتخلطها يعني يدي تغلي لاكريم من بعد ما طربا لاكريم طربات الضو اللي غتغلي غير درست سيتاتين ديال الثلاجه تبرد شويه يعني تغامز 3 سوايع يعني سميتو باش تطيش مزيان وانما نكيوري تغامز بزاف في الوقت يعني تمنع على الميحاتين على السيريغ وصافي هكا تزري غتخلطها غير شارن سلونيه ظني تسرات زوقه غير لا درت فيه لاكريم ديال الشارن بس القميميك الملوي يميك الملوي السائل اللون حمري ويمرجع غير القياس من طربتي ورت مسحه حيت اصلا الكريمه غتسود اللي ختنوا الحلوه يعني الصفر خديت شي خداي اللي اختبر عاد قسمه خدت على جوج يعني غير ديال الطرف غير الطرف هكا تسريع باش الصياده يعني باش نكتب عليها الدوي هذا صيغ الاطابه يعني نحاول ما امكن تسقط نفس العطار الحلوه صيرت شويه في اللاس هذا صيغ شويه ميكاتين السيرون يعني ممكن تستعمل الليمون ولا اي حاجه كيصير يروي القهوه حيت اصلا كيعكس الكاكاو بس تصوب بس القهوه نحاول هذا السيرون كلشي شادي باش تدخلش الصوص مزيان الحضيض من بعد ما يغسل القهوه
باقي زوين ندير فلاس تستفى غير لاكريم. من بعد كملنا خصتي في لاكريم كلشي تستوى. فلاس زايده ميكاتين صوصات الكراميل فلاس رشاي ميكاتين الكراميل. من بعد فلاس طبقات السنات عاد فلاس لاكريم سخونه. المهم ها كون ديتي ريح سالا. من بعد داونا الشكل النهائي حيت غير تحاول انني تسرع شويه الفيديو باش هادو رياش كيطول في اللاتون. فرجه ممتعه. المهم غما ديتي ريحت لكم من النهايه الفيديو غير درت تفاغ لا كريميه بنانا غما غاش تفيني عاد ملا غير الشكل النهائي. من بعد ما استبلاغ يعني كتبا قيسة سوكا سامينو كتبا قيسة 2971 ارتبنا كنت تعجب توش كتف الشكلات سوكا سمنونا مينو سوكا سيغو تاني كي كتيان تاني ميت النون. السلام عليكم. كاين الشجاعات تقول لا يطيع النار يعني الحاجه اللي كان ضروري يطيع النار هي تقول لها سواتي وسنجار سواتي بريم يمشي المسكر وانما اكثر غير سكرتي وسنجار قد غير داري نص كيلو إبرين وسنجار. من بعد ما نقي نص يدخن داني غير ثمن ديما كنزيت العود انا نحتاجها نجيب رينا نكوني ميكاتين عاد نتكمل. بالنسبه لي كي راه تاخ إبرين الكوكوت هما الاولين مثلا تيني سنوي شويه هاد القمغيط الكميه والماء. من بعد جا نود يغلين باش يغلي خصنا في القمه. هاد القمه غير كنزيت العود تيسنت ورست غير كاد يعني رد بنوني برين شويه عاد غتجمع خصو نعاد هاد القمه هكذا تيسنت على حساب الكميه ديال النيفرينا ديال الغوين. المهم كي دقنا في الكوكوت يعني ميكاتين يعني لصقنا يعني جوج ديال نص ساعه غير عادي كاينه دقنا في الكوكوت نص ساعه عاد من بعد استرزما عاد القمه غساوي. من بعد ما نوات بالماء
نصا غير كدر ديال اختي سنت عاد نجا هو مسات مناخ بالماء يمكن كانت الكميه نسيت الا داري غير اول نص مكان نتوما مزيان كاتنا نص ناقصه العفيس يعني باش هادي الكونطرول هذا تزيدي داك الكوز راه ما غتسموس صافي غتدينا ضغط الجوتمون يعني غدا سلقناه ملي كتنور الا تبدل التمون نخلطنا هذه مكتاتنا صافي تموسحت مزيان. المهم هكا ما تموسحت ولا مزيان كلشي يسخن هو ما داسنا الطما صافي راه ناقصه العافيت هاد شفتي مكاتينا كتنقى باش ينور مما يبري نوال حتى كتبدا تموت بالماء كنا هادشي غير دارت شي ملاغ سويت كلها عاد ملا الزواق نسمع مشي اساسي من بعد ما كملا تحضير الاحتفال وسكاس الامازيغي يعني 2971 يعني صوف هاد الحلوى نص الثلاجه واش كتف الشكلات يعني تفسوس نتمنى كون تعجب رافقه اختي تقول لها يعني دايقان الاساس يضينا تقول لها وسنيغار زيت العود يعني زيت الزيتون ديما كنتيني ديما كنفاكيت استنزوق نرفقت بطبيعه الحال دواتاي يعني كنيش لوح نتويسان سواتاي اي بلاصه تصير ضروري واتاي غير كذا تقال حفلنا نرسانا نتمنىكم يعجب تحضيراتنا يا زر الفيديو اختي يعجبي شاركت ديال درسي عزان تورتم شارك نديتي كانت تعليقاتي فولكيني السوسومن يا نوري تشارك نغلق قناتي اختي تعجب ادوري توي تشارك تنمير نون دوس بكاسي غودان اسبكاسان امينو اسبكاسان باركي كي قاتيان كل ما يقنا مزيغ إن غيلا تنمير نون ابتكليت يضني ان شاء الله.